خدا کے فضل سے ہم پر ہے سایہ غوث اعظم کا، خدا کے فضل سے ہم پر ہے سایہ غوث اعظم کا، ہمیں دونوں جہاں میں ہے سہارا غوث اعظم کا۔ محمد کا رسولوں میں جیسے مرتبہ اعلیٰ، افضل اولیاء میں یوں ہی رتبہ غوث اعظم کا، آقی فضل سے ہم پر ہے سایہ غوث اعظم کا، ہمیں دونوں جہاں میں ہے سہارا غوث۔ مریدی لا تخف کہہ کر تسلی دے غلاموں کو، قیامت تک رہے بے خوف بندہ غوث اعظم کا، خدا کے فضل سے ہم پر ہے سایہ غوث اعظم کا، ہمیں دونوں جہاں میں ہے سہارا غوث اعظم کا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پیر کامل صاحب تاثیر خواجہ چوربی، عالم علم لدنی پیر خواجہ چوربی، علم کیا سیکھے کسی سے عاشق عشق نبی، علم والے تیرے دامن گیر خواجہ چوربی، پیر کامل صاحب تاثیر خواجہ چوربی، عالم علم لدنی پیر خواجہ غوث اعظم کا خلیفہ صاحب عشق نبی، کیوں نہ ہو تیری نسبت دل گیر خواجہ چوربی، پیر کامل صاحب تاثیر خواجہ چوربی، عالم علم لدنی پیر خواجہ چوربی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ مرحبا صد مرحبا صد مرحبا صد مرحبا، اجبرائے مرشد ما سید احمد، مشک و نشرا گر تو جوئی در ہزارہ جیلدا، ای چونی پیر مگاہر گس نہ دیدم در جہاں، مرحبا صد مرحبا صد مرحبا صد مرحبا، اجبرائے مرشد ما احمد، مرحبا اجبرائے اہل سنت مدرسہ کردہ بنا، بہر استحصال وہابی گشت تیرے بے خطا، مرحبا صد مرحبا صد مرحبا صد مرحبا، اجبرائے مرشد ما سید احمد، جامعہ احمدیہ سنیہ نام شبدا، یا الہی زندہ دارش تابقائے آسماں، مرحبا صد مرحبا صد مرحبا صد مرحبا، اجبرائے مرشد ما سید احمد، مرحبا
بسم اللہ الرحمن الرحیم. کیا کرے تعریف ذات شاہ طیب کی انا، جو کرے اسے سوا ہے شان اور عالی مقام. نور چشم فاطمہ لخت جگر ابن علی، وارث محبوب رب العالمی ہے لا کلام. کیا کرے تعریف ذات شاہ طیب کی انا، جو کرے اسے سوا ہے شان اور رہنمائے دین و ملت اور علامہ دہر. یہ ذکر ہے ہر زباں پر ہر مقام پر صبح و شام. کیا کرے تعریف ذات شاہ طیب کی انا، جو کرے اسے سوا ہے شان اور عالی مقام. بانی جشن جلوس عید میلاد النبی، پیشوائے اہل سنت ساگرے ہر تشنہ کام. کیا کرے تعریف ذات شاہ طیب کی انا، جو کرے اسے سوا ہے شان اور عالی مقام. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام نور شسم انبیاء، السلام بادشاہ اولیاء. سقانی الحب کاسات الفصال، فقلت لخمرتی نحوی تعالی. السلام نور شسم انبیاء، سعد ومشد لنحوي في كؤوس، فهمت بسكرتي بين الموالي. السلام نور شسم أنبياء، فقلت لسائر الأقطاب لموا بحالي وادخلوا أنتم رجالي. السلام نور شسم أنبياء، وهموا واشربوا أنتم جنودي، فساقي القوم بالوافي الملالي. السلام نور شسم أنبياء، شربتم فضلتي من بعد سكري، ولا نلتم علوي واتصالي. السلام نور شسم أنبياء، مقامكم العلا جمعا، ولكن مقامي فوقكم ما زال عالي. السلام نور شسم أنبياء، أنا في حضرة التقريب وحدي، يصرفني وحسبي ذو الجلال. السلام نور شسم أنبياء، أنا البازي أشهب كل شيخ، ومن ذا في الرجال يعطى مثالي. السلام نور شسم أنبياء، كساني خلعة بتراز عزمي،
وتوجني بتيجان الكمال السلام نور شسم أنبياء وأطلعني على سر قديم وقلدني وأعطاني سؤالي السلام نور شسم أنبياء وولاني على الأقطاب جمعا فحكمي نافذ في كل حال السلام نور شسم أنبياء ولو ألقيت سري في بحار لصار الكل غورا في زوالي السلام نور شسم أنبياء ولو ألقيت سري في جبال لدكت واختفت بين الرمال السلام نور شسم أنبياء ولو ألقيت سري فوق نار لخمضت وانطفت من سر حالي السلام نور شسم أنبياء ولو ألقيت سري فوق ميت لقام بقدرة المولى تعالي السلام نور شسم أنبياء وما منها شهور أو دهور تمر وتنقضي إلا أتالي السلام نور شسم أنبياء وتخبرني بما يأتي ويجري وتعلمني فأقصر عن جدالي السلام نور شسم أنبياء مريديهم وتب واشطع وغني ويفعل ما تشاء فالاسم عالي السلام نور شسم أنبياء مريدي لا تخف الله ربي عطاني رفعة نلت المنال السلام نور شسم أنبياء طبولي في السماء والأرض دقات وشاؤوس السعادة قد بدا لي السلام نور شسم أنبياء بلاد الله ملكي تحت حكمي ووقتي قبل قلبي قد سفالي السلام نور شسم أنبياء نذرت إلى بلاد الله جمعا كخردلة على حكم اتصالي السلام نور شسم أنبياء وكل ولي على قدم وإني على قدم النبي بدر الكمال السلام نور شسم أنبياء مريدي لا تخف واش فإني عزوم قاتل عند القتال السلام نور شسم أنبياء درست العلم حتى صرت قطبا ونلت السعد من مولى الموالي السلام نور شسم أنبياء فمن في أولياء الله مثلي ومن في العلم والتصريف حالي السلام نور شسم أنبياء
كذا ابن الرفاعي كان مني فيسلك في طريقي واشتغالي السلامي نور شسم أنبياء رجال في هواجرهم صيام وفي ظلم الليالي كاللآلي السلامي نور شسم أنبياء نبي هاشمي مكي حجازي هو جدي به نلت الموالي السلامي نور شسم بيا أنا الحسن والمخضع مقامي وأقدامي على عنق الرجال السلامي نور شسم أنبياء وعبد القادر المشهور اسمي وجدي صاحب العين الكمال السلامي نور شسم أنبياء أنا الجيل محي الدين اسمي وأعلامي على رأس الجبال السلامي نور شسم أنبياء تقبلني ولا تردد سؤالي أغثني سيدي انظر بحالي السلامي نور شسم أنبياء فحلل يا إلهي كل صعب بحق المصطفى بدر الكمال السلامي مرحبا يا غوث الأعظم مرحبا مرحبا يا كتب عالم مرحبا بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا مولانا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والولم اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم سيد العرب والعجم جسمه مقدس معطر منبر في البيت والحرم شمس الضحى بدر الدجى صدر على نور الهدى كهف الورى مصباح الظلم جميل الشام شفيع الأمم صاحب الجود والكرم والله عاصمه وجبريل عليه الصلاة والسلام خادمه والبراق مركبه والمعراج سفره وسدة المنتهى مقامه وقاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس الغاربين رحمة للعالمين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج السالكين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا في الدارين صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين والمغربين جد الحسين والحسين مولانا ومولى الثقلين أبي القاسم محمد صلى الله تعالى عليه وسلم ابن عبد الله نور من نور الله يا أيها المشتاقون بنور جماله صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحابه وسلم صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحابه وسلم আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু খতমে গাউসিয়া শরীফের তাসবিহ আরম্ভ হচ্ছে আপনারা সবাই মুখে মুখে পড়ার চেষ্টা করবেন আউযু বিল্লাহি মিনাশ শাইতানির রাজিম বিসমিল্লাহির রহমানির রহিম আস্তাগফিরুল্লাহাল্লাযী লা ইলাহা ইল্লা হু
والحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه بسم الله الرحمن الرحيم دور الشريف اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم بسم الله الرحمن الرحيم سورة فاتحة الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب
وإلى ربك فارغب ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب بسم الله الرحمن الرحيم سورة الإخلاص قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد
قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد
ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد لم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم حسبنا الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول
ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحانه
سبحان الله حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير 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 بسم الله الرحمن الرحيم سورة فاتحة الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم در الشريف اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم بسم الله الرحمن الرحيم سهل يا إلهي علينا كل صعب بحرمة سيد الأبرار سهل يا إلهي علينا كل صعب بحرمة سيد الأبرار سهل يا إلهي علينا كل صعب بحرمة سيد الأبرار سهل يا إلهي علينا كل صعب بحرمة سيد الأبرار سهل يا إلهي علينا كل صعب بحرمة سيد الأبرار سهل يا إلهي علينا كل صعب بحرمة سيد الأبرار سهل يا إلهي علينا كل صعب بحرمة سيد الأبرار سهل يا إلهي علينا كل صعب بحرمة سيد الأبرار سهل يا إلهي علينا كل صعب بحرمة سيد الأبرار سهل يا إلهي علينا كل صعب بحرمة سيد الأبرار سهل يا إلهي علينا كل صعب بحرمة سيد الأبرار سهل يا إلهي علينا كل صعب بحرمة سيد الأبرار بسم الله الرحمن الرحيم إلهي بحرمة حضرة خواجة شيخ سلطان سيد عبد القادر جيلاني رضي الله تعالى عنه إلهي بحرمة حضرة خواجة شيخ سلطان سيد عبد القادر جيلاني رضي الله تعالى عنه إلهي بحرمة حضرة خواجة شيخ سلطان سيد عبد القادر جيلاني رضي الله تعالى عنه إلهي بحرمة حضرة خواجة شيخ سلطان سيد عبد القادر جيلاني رضي الله تعالى عنه إلهي بحرمة حضرة خواجة شيخ سلطان سيد عبد القادر جيلاني رضي الله تعالى عنه إلهي بحرمة حضرة خواجة شيخ سلطان سيد عبد القادر جيلاني رضي الله تعالى عنه إلهي بحرمة حضرة خواجة شيخ سلطان سيد عبد القادر جيلاني رضي الله تعالى عنه إلهي بحرمة حضرة خواجة شيخ سلطان سيد عبد القادر جيلاني رضي الله تعالى عنه إلهي بحرمة حضرة خواجة شيخ سلطان سيد عبد القادر جيلاني رضي الله تعالى عنه إلهي بحرمة حضرة خواجة شيخ سلطان سيد عبد القادر جيلاني رضي الله تعالى عنه إلهي بحرمة حضرة خواجة شيخ سلطان سيد عبد القادر جيلاني رضي الله تعالى عنه بسم الله الرحمن الرحيم برحمتك يا أرحم الراحمين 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 بسم الله الرحمن الرحيم اللهم آمين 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 يا رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العلي العظيم وبحمده أستغفر الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العلي العظيم وبحمده أستغفر الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العلي العظيم وبحمده أستغفر الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العلي العظيم وبحمده أستغفر الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العلي العظيم وبحمده أستغفر الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العلي العظيم وبحمده أستغفر الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العلي العظيم
وبحمده أستغفر الله بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি তাআলা ওয়া বারাকাতুহু। সাজ্জা শরীফ আরম্ভ হচ্ছে। আপনারা সবাই নামাজের মতো করে দুজানো হয়ে বসবেন এবং শুধু আমিন বলবেন। রহমানির রহিম ইয়া ইলাহি আপনি জাতে কিবরিয়া কে ওয়াসতে खोल दे दरवाज़े रहमत गदा के वास्ते रहमतुल लिल आलमीन ख़त्म रुसुल जाने जहाँ अहमदु हामिद मुहम्मद मुस्तफ़ा के वास्ते मुश्किले आसान फरमा रंज गम सब दूर कर साहिबे जो दो सखा शेर खुदा के वास्ते नूर चश्मे फातिमा यानी हुसैन इब्ने अली सैयदु शुहदा शहीदे करबला के वास्ते माल दौलत ज़ाहिरो बातिन अता कर गैब से शाह ज़ैनुल आबिदीन शम्अ हुदा के वास्ते हज़रत बाकर इमामे आरफीनों कामिलीन जाफ़रो सादिक़ इमामों पेशवा के वास्ते वो अमल सरज़द हो मुझसे जिसमें हो तेरी रज़ा मूसा काज़िम और शाह मूसा रज़ा के वास्ते हज़रत मारूफ करखी साहिब इल्म व अमल सिरियो सक़ती सिराजे औलिया के वास्ते रिज़्क़ वाफ़िर कर अता मुहताज गैरो कान कर हज़रत जुनैद सबके रहनुमा के वास्ते ख्वाजा अबू बकर यानी जाफर शिबली वली अब्दुल वाहिद तमीमी पारसा के वास्ते फरहत दिल बख्श इल्म मारिफत से शाद कर बुल फरह तर तूसिए बदरु दुजा के वास्ते फर्शिए हंकारिए और मुबारक बू सईद हो सआदत ज़ादरा यौम जज़ा के वास्ते सैयद हसानी हुसैनी याज़दा इसमें अज़ीम अब्दुल कादिर बादशाह दो सरा के वास्ते
بے نیازو میں مجھے کر سرفرازو بے نیاز شاہ جیلا محی الدین قدم العلا کے واسطے قبلہ عشاق حضرت سید عبد الرجا کو خواجہ ابو صالح نظر غوث الورا کے واسطے حضرت سید شہاب الدین احمد ذوالکرم شرف الدین یا بزرگو پارسا کے واسطے خواجہ سید شمس الدین محمد باوقار شاہ علاء الدین علی مہلکہ کے واسطے شاہ عبدالدین حسین عارف اکمل ترین شرف الدین یحییٰ فاروق صفا کے واسطے خواجہ سید شرف الدین قاسم وقابل لا مقام سید احمد سرگرو ہے اتقیاء کے واسطے خواجہ سید حسین نور جان عارفہ سید عبد الباسط شاہ اسخیاء کے واسطے سید عبد القادر ثانی ولی نامدار سید محمود صاحب باحیا کے واسطے فانی فی اللہ باقی باللہ شاہ عبد اللہ ولی شاہ عنایت اللہ صاحب باوفا کے واسطے حافظ احمد بارمولی شیخنا عبد الصبور غل محمد خاص محبوب خدا کے واسطے عرف ہے کنگال اور ساری خدائی ہاتھ میں ایک نگاہ مہر بس ہے دوسرا کے واسطے خواجہ محمد رفیق عالم علم خدا شیخ عبداللہ ولی باصفا کے واسطے شاہ محمد انور شیخ اکابر نور و نور شاہ یعقوب محمد ذوالعطا کے واسطے قطب عالم غوث دورہ عبد الرحمن چوربی ان کا صدقہ ہاتھ اٹھاتا ہو دعا کے واسطے معاف کر دے اے خدائی دو جہاں میرے گناہ سید احمد شاہ کتب الاولیاء کے واسطے پاک تینت پاک باطن پاک دل کر دے مجھے حضرت طیب شاہ و غدا کے واسطے جسم طاہر قلب طاہر روح طاہر دے مجھے سید شاہ پیر طاہر با خدا کے واسطے او میرا ایمان کامل اور روشن ضمیر سید شاہ پیر صابر بازیا کے واسطے جس نے یہ شجرہ پڑھا اور جس نے یہ شجرہ سنا بخش دے سب کو تو جملہ پیشوا کے واسطے یا الہی اپنی ذات کبریا کے واسطے کھولو دے دروازہ رحمت غدا کے واسطے رحمت للعالمین ختم رسول جان جہاں احمد حامد محمد মুস্তাফা کے واسطے সম্মানিত মুসল্লি একরাম প্রোগ্রামের বাকি অংশটুকু আসরের জামাতের পর অনুষ্ঠিত হবে। আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহ।